بس ابو محيا جاء. يا هلا. ده يا هلا. هو. يا مرحبا، هلا. هذا وش بس اسمه ده ذا؟ هو، ده اسمه هلا، شاي. هلا. شاي. هلا. هلا. يا ابو شاي. محيا. كيفك يا شاتكي؟ يا ايه؟ يا شاتكي. انا اسمي ده بيتفنن فيه كده، انت عبيره ولا شنو هذول هي؟ انتوا الاثنين مع بعض، لا انا بحكمكم الاثنين. الله سيد. لا، لا، البراوي. لا، لا. عنده جابس كور حكم، يحكم أيوة. الاثنين. يحكمكم. اي واحد براوي. يلا. لا لا، شو يحكموني، يلا. ابو محيا. هلا. لا لا لا، غيره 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 ذي. اقول لك مين طيب؟ هذيك. ابو محيا. هلا ابوي. الحين انت تنفذ احكام سلخ مستشفى. آي. طيب. لا الحكم قاعد الاول ابو ده محيا. انا بعرفه، ما جبته من اكسبلور. لا انا ده بتعرفيه؟ بعرفه، هاي قاعد العب معه. انفذ احكام سلخ، بس اسمع. جميع غيره غيره عطيك يا هذه. ابو محيا، شتت مش شتت ده يا كل أبو واحد محيا. براو يا عمو، ده كل واحد براو. كل واحد براو. كل واحد يلا. لوحده. خلاص يلا يلا، كل واحد بهلا. الحين انت جاي نزل لك سكور شباب ستة دي عمر منو؟ راح كلكم دقوا الشاشة دي يعني انتوا. والله. هو بس عصبي يا عمو، ما تشتغل به. شباب عينهم انتوا بتخجنون على جانب ليه؟ ليه ديل ما بتخجنون؟ جا. جانب يا شايقس، ديل اخوانك. لا احنا ما احنا جانب، احنا جماعة تفتشوني مع والله جانب. عيب عليك، اقسم لا بالله يا- عيب. والله عيب عليك، والله خواجة. والله عيب عليك. اقسم بالله عيب عليك، ما من والله من تمام السوداني يا شايقس. والله عيب. اخوك. تقول اجانب واحنا كل ابونا اخوان، كل ابونا عرب. اخوان، انت قاعد مع اخوانك، لو تخسر اقسم لو جيك ما تبغى تتحكم ما تتحكم لو جانا score. والله لو تبكي لو تبكي احنا كل ابونا نبكي. اي احنا اخوانك، عيب عليك يا شايقس. عيب عليك يا شرقتي. يا شرقس اسمه مين يا ابو محيا؟ والله ما ادري هذا شرقتي. اللي قول شايقس. شرقتي شو اسمك؟ شايقس. شايقس يا عمو. شاهي قست. شتت ايوه كفو الحين والنعم فيك. شباب راح ادونا راح شاهي قست. راح أدونا اربع ثلاثة. وردات. راح ها 3 ورود 3 ورود بتجيبوها. غريبة لسه كفو لسه والله. بنكون ناسي، بنكون أنا ناسي حاجة. في غنسمة. كفو والله. نحكمهم احنا، نحكمهم احنا please. يا انجلينا دعمتين مدنوخه ويزي ما كفو، ويزي كفو، عليك كفو، كيف يا كفو. انجلينا. قام بقى يا اكس بعد شباب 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 وردة. شباب شباب. اسمعوا كلامي. ورده يا جماعة، الو ولك الو. الو. والروز. الو. يعني يا خالد انا داير افهم، انت قاعد اول زول في ال live ده، اخر زول ألو. في ال live، انت زول. دور مغاية المقاطع زينة. الو. ايوه عمو. يا شباب اسمعوا كلامي، انتوا كلكم لا انا اكلم. بس طلعوا الحياة جواكم دي. انجلينا ال double فاتح، ارمي score. انجلينا. مع ال double الحين score نا كم؟ انجلينا. شباب. ال double فاتح يا انجلينا، فيك حاجة. ال double ال double يا جماعة. انجلينا، احنا انجلينا بجد ما بترد. يا. عيب عيب يا شايقس. وش عليك يا انجلينا براك وما بتزود معك يعني، اسمح بيت والطف بيت. يا ولد هذا هو. بيت ايش الكلام ده؟ بشدة ما اخذت علم السودان من الوطنية جواها لما شايقس تحترم عقلك، شو تقصد يا شايقس؟ كده بملكه الجمال يا بنت شايقس. تعويره ما اداني لا انجلينا. يعني شنو جاي يحترم عمو اللي قاعد معاه؟ شنو؟ يا ولد احترم نفسك يا ايه انت يا. انت يا انت ايه اللي يذكروك ولا شنو؟ احترم نفسك يا ورع. يا ورع. ايه ورع. والله اني ايش كده؟ مبدع. ليش عمو كذا؟ عمو انت عمو انت بطل ما تعمل كده. ايش؟ وعجبته الحركة على فكرة. ها؟ عجبته الحركة. اسمع انت والله اكسبلور ده كله جاب لنا الفقر بس. وده انجلينا. والله واحد بس. قالت بلاواي كمان معاك انت كمان. فدي قدمي guest يا انجلينا. انت اسمع ليه ال guest ات معاك ما بتقدر تترفع؟ ما محدثة؟ كده يا طردوا اللي وصلتوا الحاجات دي لا يضروني. انا اختي كبيرة يا جماعة بسمع كلامه. ومنو قال زروك؟ ده اسمه نهو. كفو ابو عايد جاك غفاز. واحد اسمه جاك زمن. كابيتال. افصل، قول اطلع منها. اطلع منها يلي. هجيب لك زول الليلة. جاد. بعد تطعنوا بي. انجلينا بعد ما شافت الكلام ده قالت لي لا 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 والله الليلة، قالت لي ما بخليك على طول. اي لا والله اي. قلت لي اختك الكبيرة، هاي جد اختي الكبيرة والله، انا اكبر مني. ابو عادل الله يسعد قلبك، شكرا يا ايوه ابو عادل عندك الغفازات خليها بضحك معاك. شنو يا قبل؟ بضحك شنو؟ شالوا قلبي شالوا. اختك حلوة عليك الله، كيف لكم؟ مبالغه صح؟ طالع ده كمان. ناس الحفلة ليه هسه ما نمتوا؟ حفلة شنو؟ دقيقة دقيقة. لا لا هي اكبر مني، هي ولدها قبلي ب5 ساعات. دي منو؟ اختي الكبيرة. ما شاء الله توأم يعني انتو. ما لقيتي زول؟ انا ما ايه أقدر. live يفتح صح، هسه كان رافع story في الانستغرام. هسه كان قاعد عندي هنا. Hi. السلام عليكم. عم تحكي. هو ده عشان شوية بس. حنكك. حبيبتي زيك كويسة؟ أنا تمام، كيفك مامي؟ شو أخبارك؟ الحمد لله. عندك رابع؟ خليني أجيب لك رابع، أبشر. ان شاء الله انت بتقومي عشان تمسكي التليفون؟ استني. عاملة زي عسلية بس. روح المصر. أبو مشاري. هلا. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. شو أخبارك؟ السلام الحمد عليكم. لله، السلام ورحمة الله. يا جماعة أبو مشاري. جالس ركب. هلا أبو مشاري، جربنا أبو منور. مشاري. مشاري. هلا، هلا. تيك توك. جالس. نعم. رجال مع رجال، بنات مع البنات، okay؟ ماشي ماشي. عشان تعارك يا شيخ. معلش معلش رفضتها بالغلط، اعتذر لكم جميعا. يعني والزول دي تقوم قاعد كيف يعني؟